مرحبا بكم على قناة توتوريج. فيديو اليوم مختلف عن باقي الفيديوهات التي أنشر على قناتي. نحن نعلم ما يحدث الآن في أنحاء العالم بخصوص القضية الفلسطينية، فهي قضية طال أمدها عبر مرور التاريخ. It doesn't day to day، ولا زالت قائمة لحد الآن. ومؤخرا قام اليهوديين الصهيونيين بتجاوز الخطوط الحمراء، وذلك بانتهاك لحقوق الإنسان والاعتداء على الكبار والصغار الأبرياء والظلم المنتشر هناك، خاصة بحي الشيخ جراح بغزة. فنحن كأمة مسلمة يجب أن نتضامن مع القضية الفلسطينية وإخواننا الفلسطينيين، كما قال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم لأبي هريرة رضي الله عنه: حب لأخيك ما تحبه لنفسك تكن مسلما. فنحن مسلمين، لأي مدى سنظل صامتين على القضية الفلسطينية؟ فقد حان الوقت لكي ندافع على القضية الفلسطينية، ونحن أمة مسلمة واحدة رغم تباعد المسافات. نظل أمة مسلمة واحدة متضامنة، وسيكون النصر للفلسطينيين عما قريب إن شاء الله. لكي لا أطيل عليكم الحديث، سأطلعكم على موقع للتصويت تضامناً مع القضية الفلسطينية. ابقوا معي. كما تلاحظون هذا هو الموقع، هو عبارة عن عريضة قام بإطلاقه الممثل العالمي مارك ريفالو، الذي كان بطل فيلم The Hulk في سلسلة The Avengers، لمعاقبة إسرائيل على خرق القانون الدولي وارتكاب جرائم لا إنسانية تجاه الفلسطينيين. كما تلاحظون هنا نجد هذه العريضة تشمل 3 مليون صوت أو توقيع، ويتوقع أن يصل التصويت إلى 3 مليون ونصف. فصوتوا الآن، لما لا نصل إلى 3 مليون ونصف ونتجاوزها لأكبر عدد تصويت ممكن. وكما تلاحظون التصويت أو التوقيع في تزايد، نجد هنا موقعون جدد يدخلون كل لحظة، كل دقيقة، كل ثانية. فصوتوا الآن، سأطلعكم على طريقة التصويت. ستقوم بالذهاب إلى هنا وتملأ هذه الخانة ببريدك الإلكتروني. أنا سأقوم بالتصويت مباشرة أمامكم. بعدها سيظهر لك الموقع خانات أخرى. ستكتب هنا اسمك الشخصي، بعدها تكتب اسمك العائلي، تختار بلدك، أنا بلدي المغرب، ثم يطلب منك كتابة رمز البريد الخاص بالمنطقة التي تتواجد بها الآن. سأقوم بلصق رمز البريد هنا. لقد قمت في أحد فيديوهاتي من قبل بإطلاعكم على موقع جد رائع للعثور على رمز البريد، خاصة إذا كنت من بلد المغرب. سأضع لكم رابط الفيديو للرجوع ومشاهدته، ستجدونه في إشارة موجودة أعلى هذا الفيديو. بعدها ستقوم بالضغط على Sign. والآن قد قمت بالتوقيع أو التصويت على العريضة.
فما الذي تنتظرونه أصدقائي؟ صوتوا الآن، صوتوا الآن وأخبروا أصدقائكم وشاركوا الموقع مع أصدقائكم وانشروا الموقع في مواقع التواصل الاجتماعي قدر المستطاع. لن تخسروا أي شيء ولا تبخلوا بهذا العمل التضامني، لعلها نقطة تحول في القضية الفلسطينية. فكم من مشكلة انحلت عبر جمع أكبر عدد ممكن من الأصوات التضامنية، وستأخذون الأجر على هذا العمل التضامني بإذن الله. وشكرا لكم على مشاهدة هذا الفيديو وعلى مشاركتكم لهذا الموقع، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يكون لأهل غزة عونا ونصرا، وسيكون النصر عم قريب إن شاء الله، وكلنا فلسطينيين. Free Palestine.